بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم بدر الدين. في هذا الفيديو احنا نلعبوا لعبه جديدة واللي اسمها Brotato، زعما potato زعما. قبل ما نبداو هذا الفيديو نقول لكم اسمحوا لي بالبزاف على ال retard اللي درته لكم في الفيديو. Vraiment je suis désolé كي درت لكم هذاك الفيديو تاع ال son، فيديو داري بزاف faute. كنت نحتاج هذيك الراحة شوية باش نرتاح، باش نقدر نعاود نرجع لكم ب les vidéos. بلا ما نطولوا هذا الفيديو، قبل ما نبداو هذا الفيديو الثاني ما تنساش ديروا like وتابونيو في la chaîne. 500 مشترك مازال ما لحقنا، ما على باليش علاه، mais bon ان شاء الله نلحقوا لها في هذا الفيديو باذن الله. انا متامل خير في هذه اللعبة parce que قال لي يوتيوبر يلعبوها، غير يلعبوها يطلعوا في المشاهدات، يطلعوا في المشتركين. ان شاء الله نلحقوا لها هذه المرة باذن الله تعالى. Bon، هذا ال update جديد، normalement لقيت فيها update درتو directement. المهم ديروا start directement. عندنا شخصيات، هم كل واحد عنده شخصيات. مو هذا ال style كيما اللي فات، هذاك style تاع الالعاب تاع اللي ما فينا نلعبوه كيما اللعبة اللي فاتت. Bon، والله غير بزاف. Engineer باك، والله غير بزاف وما طايق نبدا نحسب فيهم، على باليش. هذا عندي بزاف عيون. هم واش رايكم؟ تو مع الاول وقال لك خير الاسلحة. تما لا نخير الاسلحة. هم باينة بان هذا. اصبر، تدير تديت وما نديروها استراتيجيه. بسم الله الرحمن الرحيم، نبداو. Bon، هذه تقدر تقول باللي شغل وحده وحده يبدا يتيري، وبلا غير مليحة خير من اللعب اللي فاتوا. بالكم حستك شغل optimized، بالكم خير من اللعبة هذيك، شغل يتيري وحده انتيك. ايوه، هو سريع جدا. وهاد الحاجة وشنو؟ وشنو هذه؟ Wave complete، ما فهمتش. Bon، قال لك level up. اول حاجة قال لك upgrade. واش حاب upgrade؟ Range damage ولا dodge؟ Dodge ما باليش كيف نديرو ال dodge، بصح روح معليش ندو change the range damage. حنديو هذه. ما ادري وشنو قال لك، تحب تشري زعما، بصح واش نشريو حنايا؟ نقدر نجيبو اسلحة تسمى انت. اصبر اصبر اصبر، خلينا نفهمو بالعقل. ندو هذا، شحال عندنا؟ 46. ندو هذه تانيت، هذه صح عندي، نقدر ندي، اوه نقدروا عندي زوج. هاتها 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 هاتها. بسم الله، روحوا ال wave 2. ايوا، ولا عندنا زوج اسلحة. هذه هاتوا شجعانكم وراكم انتم. هذا ما كان level up. Bon، هذيك السجاره normalement هي اللي لازم نقتلها باش ال wave تصير له end normalement. هذا ما هذا واش فهمت normalement. المهم عندي 49، واش نقدر نشرو به؟ خاطي هذه تاع level up. واش نليفليو؟ نديرو ال luck. شنو يقول لك؟ Choose هذه، قال لك يلا تشوزي هذه. Bon، unique هذه limited نشروها. بصح هذه شنو؟ Chance to heal 1 HP when picking up a material. ما نسحقوش ال heal دوكا احنا الحمد لله. ندو هذا السلاح والله هذا دوكا كاع والله ما على بالي. هذه unique ثانية وندوها، وندو هذا السلاح parce que ما عندناش، من بعد نبيعوه parce que vraiment ما نقدر نبيع الاسلحة ونقدر راكم فاهمين. ما فهمتش ثم ال wave راهو يخلص، مش تخلي فيا كاع نستمتع اللعبة. او جات هذاك الشجرة هذيك. الشجرة دي خاطي تمد لك XP برك. ايوا، هم بداو يجوا الوحوش بزاف ويبدلوا في الاخر، ودوكا راني قوي تما انتيك. ايوا، موت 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 موت. ربحنا ربحنا باش من نلقطوا هاد الدراهم. بصح ثاني يخلص ال wave. ما درناش ال eyes. ال armor upgrade. هذه ندو هذه خير. شحال عندنا؟ 84. اوه، هذا سلاح revolver support. واش رايكم؟ دو هذا وهذا primitive go wave. ان شاء الله ماني فاهم، وليت نقول مدرع يا جدك. نقعد هنا. ايوا هكذاك ربحنا. مش ربحنا، قتلناهم. المهم يا على كل حال حنربحوا شغل ساهلين. فهمت على كلش ساهل، بالك راني غلط داير ال easy. لا غير ترى في جدك قريب يجيبني. هم يسيروا فيا، فهمت؟ هم يتيروا، لا مش يتيروا. لا هذا هو الصامت تاع لازم دوكا تبوجي بزاف. روح قريب يتيري فيا قريب ننقص. راكم تشوفوا الدم كان ينقص، مش كرايت كان يتيري فيا والله ما على بالي. ندو هذا ال HP، زيدو في ال HP. ايت هذه unique، بصح تنقص لي ال damage، بصح predicted pass through هذه زعما تخترق الهدف. وهذا وشنو؟ هذا مليح، هذا باش نديرو له recycle. اروح انت في بلاصتو. هذه ما نقدرش. هذا item max HP يعطيني ال damage، ما نحتاجوش. نروحو ال wave اللي قبل اللي جاي، نروحو ال wave الجاي. بسم الله. بصح مين راكم تخلقوا انتم؟ مين راكم تجوا من تحت الارض؟ او زاد الدم عندنا ولا 21. اي والله هذاك السلاح تاعنا بدا يخدم، ثم هذاك عنده ال range قريب بزاف. اي والله اي والله اي والله. المهم ندو هاد الدراهم parce que vraiment نحتاجوها. هذه ندو ال item هذا، ندو ال item هذا. بسم الله روحوا لل wave الجديد. بصح ال wave ثم يخلص، مش عاجبتني. بداو يجروا بالكم ولا غير بداو يجروا. ارواحوا ارواحوا، والله غير من اول game ربحت. استغفر الله مازال ربحت mais quand même. هاي بانوا شغل سهلين ومش يبانوا حاجة كبيره، راكم فاهمين. راني قلت لكم انا غلط، راني دايرها easy. قدم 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 قدم، شنو نهضر معاك؟ انا نقعد هنا وخلاص، خليهم وحدهم. ما هي اللي قرب نهضر معاه. لا parce que خلاص لقيت روحي غير قاعد و تضيع وقتكم فاهمين. ربحت c'est bon 3. ما توشاونيش وانا قاعد، ما توشاونيش كاع. ساهلين ساهلين ساهلين. وهذه وشنو؟ critical، هذه واحدة مليحة، critical chance. وهذا item مليح ندوه. عندنا هذا ال item، non هذا support ما نقدرش ندي. شو كاين هذه حاب نديها وما على باليش. صح مليح هذا chance، راه ما على بالي. This weapon has deals 4 damage during the last wave. هذا در، اصبر اصبر، شكون اللي راح نبيعوه؟ هذا ما دار والو، مالا recycle. اروح الشريكين. ال item هذا ما ندوهش قلنا. بسم الله وليت نينجا يا جدك. اصبر نشوف ارواحنا، نشوف الشريكين. نحب الشريكين يخدم خدمته. bon مازال دوكا واحد ما توشاني الحمد لله. بداو يتوشو فيا. هذه ما كانش على بالي بيها. حبس حبس حبس، بالعقل بالعقل. ايوا زاد لي الدم، نقول راني بديت شوية ننقص. ايوا زاد لي الدم يا جدك. اصبر، هذو هما الصعاب، هذو هما الصعاب. الشريكين مش يخدم في خدمته. بداو يتيروا. وبدينا نغلطوا، بالك غلطنا في حقهم. حبس، موتو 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 موتو، موت موت. c'est bon بقات واحد. هيا bien، والله غير صعيبة يا l'équipe. طولوا شوية نديه باينة. هذا take. وش حنديو؟ هذا upgrade، هذا ال range damage، وهذا ال engineering. وش حتفيدنا بصح ال engineering هذه؟ ال eyes، نديرو ال eyes، legs. bon عندنا هذا ال item ندوه parce que item مليح باين عليه. هذا وشنو؟ I don't know what is it. هذا item تانيت نديه. هذا ثاني item. كان زي ال items ندوهم. بداو يجوا عفايس اخرين. ضربني. لازم نحوس على الدم، لازم نكون الدم تاعي full، لازم ما يتوشونيش كاع. بالعقل تما ال round الاولين هادو كانوا يتمسخروا بيا، يمدوا لي غير في الوحوش الساهلين. دا كل الصعيب يا جدك. بالعقل بالعقل. اصبر اصبر، اي اصبر اصبر. بزادني الدم تاعي يا بيا. الشريكين بدات تدير في خدمتها هذيك تاع النيجا. وهاي وين الشجرة تاعي؟ هذه الشجرة تمد لي الدم واقيلا، هذا ما كان. هاي قريب قريب يتوشيني بصح ما توشانيش. ساهل ساهل ساهل، الله ماك صعيب، صدقني، صدقوني ماكم صعاب. دوك يجي ال round الاخر الجاي وتشوف كيفاش ندير لكم. الله ماكم صعب، ندخل لكم هنا كاع في عقل داريكم. احح الله غير غلط كي دخلت لهم مع الداخل. bon شحال upgrade و ال armor ولا HP. نطوروا العقل، elemental damage. شوفوا نطوروا الدم. وهذا ندوه. شكون اللي ما دارش ال 490؟ الشريكين دارت 1000. bon الشريكين ابقى على خير. نجيبو هذا في بلاصتو، هذا ال item ندوه. burning spirit وانا شنو هذا ندوه تاني. وبسم الله هذا كينقص لي بزاف الوسمو. هاد الحاجة وشنو؟ اوه ولينا نقتلو ثم شتوه سخ. وراه القوة تاعكم تاع قبيل. dodge. اوه راني ندير dodge، وحده وحده يدير dodge. والله غير وليت، لا لا قار، استغفر الله، لا لا لا، شتا قلبي يضرب، قلبي يقتلوني يا جدك كان ما بوجيتش. قال له لا قار، اصبر اصبر. 34. ذاك وليت نتمنى انه الوقت يولي ثم يروح يا جدك، ولاو صعاب ولاو صعاب ولاو صعاب. اعطيني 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 هذا، اعطيني هذاك الصندوق. والله غير ولاو صعاب يا جدك. اعطيني اعطيني هذه الماكلة. هيا بيا، اصبر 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 اصبر، بالعقل بالعقل يا l'équipe، وليتو بزاف. والله غير ولاو بزاف يا جماعة. اعطونا اعطونا. يا جدك بزاف. اصبر نقتلوهم، اصبر اصبر اصبر. قريب نموت. او لازم نطور روحي، لازم نطور روحي، لازم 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 لازم. واش نديرو به هذا؟ يعطيني الحظ. غادي ما ندير به. واش حنديو؟ حنديو upgrade تاع واسمو تاع هذه، خطينا من هذه، ما ندير بها engineering، ندير range damage. Bon هذا ارواح باينة ولات عليه 361. هذا واش رايكم؟ يبان مليح هذه. باك جبتها وقيلا مدى او درت 1000 damage يا جدك. هذا 1000، هذا 500، 500 وقيلا. هذا يبقى على خير. Recycle. اروح انت، اروح انت، اروح انت، بسم الله. هذا وشنو؟ هذا يدير لي heal وقيل، يدير لي هيلني مع واسمو وقيل. المهم نقعدوا هنايا وان شاء الله برك ما يتوشوناش. هذا ما دوك نسيي ال maximum نيفيتي الضربات هكذاك باه نربح au moins، مع التالي ما نعودش نبانيكي باه نلقدم، راكم فاهمين؟ صحة صحة صحة. روح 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 منا منا منا. بوني ندي بالشغل عندي، لكن ندي شغل يضربوها fois deux. هذه ما على باليش من تطويرات درتها خلتني ندير هكذاك، mais bon. لا لا لا، اصبر اصبر. سبعة no، كيفاه تنموت؟ لا لا ما تقوليش نعاود كاع من جديد. والله غير لا لا لا، والله غير لا لا، والله غير ايه. قتلوني يا جماعة، وصلت حتى ال wave 10. والله غير خسارة كاع هذو، كاع هذو ربحتهم بعد تعطيني. معليش معليش. اذا كم حابين هذه اللعبة نكملوها اكتبوا لي في les commentaires، وما باليش عندها ال level اللي تختم والله لا لا، ما باليش وقيلا تولي غير wave 10، wave حتى 999. باليش لا هكذاك والله ولا اكتبوا لك، معليش لا هكذاك والله ولا اكتبوا لي في les commentaires. مانيش حاب نكمل، بالك ما تعجبكمش اللعبة والله. Mais bon، تا يكون عجبكم الفيديو تاعنا تاع نهار اليوم، تشوفوا الفيديو، ما تنساوش تشوفوا الفيديو تاع 100 فيديو. تعبنا عليه والله العظيم، vraiment تعبنا عليه باش خرجناه بهذيك الجودة. شوفوه وقولوا لي راكم في commentaire، ونتلاقاو في فيديو جاي ان شاء الله. السلام عليكم.